مرحبا، أنا اسمي يسرا قرعان، عمري 13 سنة، بدرس مدرسة بنات الجلزون في الصف السابع، سكان مخيم الجلزون. الآلة اللي بعزف عليها تشيلو، واسم الأستاذة مونيكا. بتدرب في نادي الطفل وحبيت أعزف على التشيلو. كنت أشاهدها على التلفزيون ولي سنتين بتدرب، وبدي أعزف لكم هالقطعة. إذا حابين تتواصلوا معي هاي الإيميل. باي.